بفيديو اليوم رح نكشف الأوراق الخفية لواحدة من أشهر الشركات بالعالم. شركة عندها أي منتج ممكن يخطر ببالك، بس البداية كانت جدا غريبة، والورقة الأخيرة ممكن تكون أول مرة بتشوفها ورح تفاجأك. بعام 1938 بدأت شركة سامسونج كشركة تجارية صغيرة بتبيع البقالة والأسماك المجففة. بهديك الفترة كان من المستحيل إنك تتخيل إنه شركة سامسونج رح تتحول لوحدة من أكثر الشركات قيمة في العالم. ابتكرت شركة سامسونج ناطحات السحاب والطرق والمستشفيات والألبسة والروبوتات، وابتكرت طائرات هليكوبتر ودبابات. خليني أعرفكن على لي بيونغ تشول يلي أسس شركة سامسونج بعمر 28 سنة، وبيحكي إنه بإحدى الليالي شعر بخوف إنه عم يهدر حياته، وإنه صار الوقت لحتى يحدد هدف واضح لحياته، فقرر يبني عمل تجاري متواضع ويفتتح بقالية سامسونج. ولكن ليش اختار اسم سامسونج؟ واختار هالاسم لأنه بيعني بالكوريين نجوم السلاسة، وغالبا رح تفكر إنه 3 نجوم هو تقييم متوسط للمنتجات والخدمات، ولكن بكوريا الوضع مختلف، والرقم 3 شائع كتير لأنه بيمثل شيء كبير وله قيمة ومكانة، والنجمة بيستخدموه لتمثيل شيء قوي وكبير وأبدي. وهي هي الكلمات المثالية لوصف شركة سامسونج حاليا. ولكن بالبداية ما كان واضح إنه هالشركة رح تستمر على قيد الحياة، لأنه الحرب الكورية كان لها تأثير مدمر على أعمال بيونغ لي وعلى البلاد بشكل عام. أما بعد الحرب بلشت النتائج تبين، وكان في نقص بالسلع، وكانت كوريا تعتمد بشكل كبير على الواردات. لهالسبب قرر بيونغ لي إنه ينوع أعماله ويوفر منتجات بأسعار معقولة للناس، فبدأ بإنشاء مصنع لتكرير السكر، وبعدها استخدم أرباح المصنع وافتتح أكبر مصنع للصوف بكوريا. هالشي سمح لشركة سامسونج التوسع بمجال المنسوجات، وبدأت الشركة بتصنيع منتجات تانية مثل اللباس. هالفكرة كتير شجعت لي، فقرر يستمر بهالاستراتيجية بشكل أكبر، فاستثمر أرباحه من كل المجالات يلي اشتغل فيها، وافتتح شركة كبيرة للتأمين. واللي ما بيعرف منكم هالمعلومة، شركة سامسونج هي أكبر مزود تأمين بكوريا الجنوبية، ومع كل التوسع السريع لأعمال بيونغ لي تحول لأغنى رجل بكوريا الجنوبية بوقت قصير. بسنة 1968 اجتمعوا المدراء التنفيذيين بشركة سامسونج وقرروا الدخول لسوق الإلكترونيات، وبعد سنة أسست شركة سامسونج إلكترونيكس وصنعوا جهاز تلفزيون بالأبيض والأسود مقاس 12 بوصة. وخلال 10 سنين تحولت سامسونج لأول شركة بالعالم بتصنيع أجهزة التلفزيون بالأبيض والأسود، وهذا النجاح كان دافع للشركة لإنتاج كل أنواع الأجهزة المنزلية. فبعام 1979 بدأوا يصنعوا أفران الميكروويف، وبال 1980 بدأوا بصناعة أجهزة التكييف، وبعام 1981 أنتجوا مليون جهاز تلفزيون ملون، وبال 1983 بدأوا بتصنيع أجهزة الكمبيوتر. بهاللحظة انتبهوا على شيء كتير مهم وما كان ضمن الخطة. الكميات الكبيرة من الأجهزة كانت بتحتاج لكميات ضخمة من أشباه الموصلات، وهالشيء كان يجبر الشركة على استيراد هالمواد من دول تانية. لهالسبب اشترت سامسونج شركة لتصنيع أشباه الموصلات، وسيطرت سيطرة كاملة على سلسلة التوريد. وما اكتفت سامسونج باستخدام هالرقائق لمنتجاتها، لا بالعكس كانت تبيع هالمواد لشركات تصنيع الإلكترونيات العالمية. ووحدة من أهم عملاء سامسونج كانت شركة أبل، واللي استخدمت هالشرائح من سامسونج حتى تصنع هواتف الآيفون، رغم إنه كلنا بنعرف إنه هالشركتين بينهم منافسة شرسة بمجال الهواتف الذكية، وهالشيء رح نحكي عنه بعد شوي ورح يفاجئك الكلام. إذا سألتك بشو بتشتهر شركة سامسونج، غالبا جوابك رح يكون مشهورة بالهواتف الذكية والشاشات والكمبيوتر، بس الصناعات الضخمة على الأغلب ما سمعت عنها. فمثلا عندهم قسم اسمه سامسونج هيفي اندستريز المتخصص ببناء السفن العملاقة، وهي وحدة من أكبر شركات بناء السفن بالعالم. وقسم تاني باسم سامسونج كونستراكشن اند تريدينج متخصص بتشييد الجسور والأنفاق والطرق والمباني. والمعلومة يلي فاجأتني أنا وعم حضر هالحلقة هي إنه أطول مبنى بالعالم برج خليفة بدبي تم بناؤه بواسطة شركة سامسونج. وكمان سامسونج بتمتلك أكبر منتزه ترفيهي بكوريا الجنوبية، وعندهم فنادق خاصة بكوريا اسمها سامسونج تاون. فكل معرفتك عن هالشركة هي شيء صغير بالنسبة للإنجازات الضخمة. طبعا أنت ممكن تشوفها قصة نجاح رائعة وكيف تحول متجر صغير لإمبراطورية، بس المفاجأة إنه الحقيقة الكاملة غير هيك وبتختلف وفيها جدل كتير كبير. لحظة، إذا وصلت لهون معناتها الفيديو عجبك، لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس مشان تشوف الفيديوهات اللي جاي. ويلا نكمل. بعد الحرب الكورية كانت كوريا الجنوبية بحالة جدا سيئة،
وكان الإنتاج والتصدير كتير ضعيف. فقرر الرئيس الكوري انه يوسع الاقتصاد، وبلش هالخطوة بدعم الشركات الكورية الكبيرة عن طريق تقديم تمويل سهل وحماية هالشركات من المنافسة. فهي كانت الفرصة الذهبية لسامسونج حتى تحصل على قروض ضخمة وإعفاء من الضرائب، وكل هالشي حتى ينقذوا اقتصاد كوريا الجنوبية. ومثلا بعد ما بدأت سامسونج بتصنيع الإلكترونيات، حظرت الحكومة الكورية الجنوبية كتير من الدول مثل اليابان انه تبيع الإلكترونيات بكوريا، وصارت توجه الناس لمنتجات سامسونج، وهالشي كله لدعم المنتج المحلي. فلاحظ معي انه سامسونج كانت كتير مدعومة لدرجة انه الحكومة الكورية كانت تعطي كل اموال الاغاثة الامريكية اللي حصلت عليها كوريا بعد الحرب لشركة سامسونج، وهذا الشيء سمح بتوسيع سامسونج بشكل رهيب. وكل هالامور كانت بسبب ذكاء لي مؤسس سامسونج، يلي كان مقرب جدا من السياسيين وصديق للرئيس الكوري الجنوبي، ولهالسبب كانت سامسونج تحصل على معاملة خاصة دائما، والبنوك تضخ كميات ضخمة من الاموال لصالح سامسونج، ولكن بالمقابل ما كان في دعم للشركات الثانية. هلا خلونا نكون صريحين، سامسونج ساعدت الاقتصاد الكوري ووظفت كتير من الكوريين، بس كان في غلط كبير كتير عم يصير، هو انه الشركات الصغيرة كتير تضرر. كيف ممكن الشركات الصغيرة يلي ما عم تحصل على دعم حكومي تواجه هالشركة العملاق؟ اكيد الموضوع مستحيل. يعني بالمختصر سامسونج كانت قادرة تسحق اي منافس، وارتبط اسمها بملفات فساد بسبب هالتحيز القوي. وبدراسة انعملت عام 2014 كانت النتيجة انه سامسونج بتشكل 17% من الاقتصاد الكوري. طبعا كان في شركات تانية مدعومة حكوميا مثل ال جي وهيونداي، رغم هيك كانت سامسونج الأكبر والأقوى. وهالشركات المدعومة صنفوها تحت اسم التكتل الكوري الجنوبي، واللي بيعني شركات ضخمة مملوكة لعائلات معينة ومدعومة حكوميا. هذا بيعني انه عائلات محددة كانت مسيطرة على الاقتصاد الكوري. لهالسبب بعد وفاة لي مؤسس سامسونج بسنة 1987 استلم لين كولين ابن لي إدارة الشركة، وهون بلشت الأمور تتغير حتى بعلاقته مع الحكومة. بعام 1996 اتهموا لين كولين برشوة رئيس سابق، ولكن الرئيس أصدر قرار عفو عنه. وبسنة 2008 اتهموا لين كولين بإدارة أموال سياسية غير مشروعة ورشوة المدعين العامين والسياسيين والتهرب الضريبي والاختلاس. فما كان عند لين كولين غير حل واحد، الاعتذار والاستقالة من الشركة بدون ما ينسجن. وهون بلشت الغرابة لما قرر الرئيس الكوري إصدار عفو عن لين كولين بعد سنتين من استقالته. الموضوع كان كتير غريب، انه ليش لحتى ينتظر سنتين لحتى يعفي عنه؟ بعد العفو رجع لين كولين رئيس لشركة سامسونج وكأنه ما صار اي مشاكل. بصراحة الموضوع عليه اشارات استفهام كتير. كيف شخص بيتعرض لاتهامات ممكن توديه ب60 داهية ورغم هالشي بياخد عفو دائما؟ بسبب هالامور كتب المستشار القانوني السابق بسامسونج كتاب بعنوان ثينك سامسونج، حكى فيه انه لين كولين سرق 9 مليار دولار من الشركات التابعة لسامسونج ودمر الأدلة بشكل كامل، ودفع رشاوي كتير حتى يضمن استلام ابنه لرئاسة شركة سامسونج بعده. طيب شو صار بعد هالكلام المكتوب بالكتاب؟ مش ولا شيء، حاربوا الكتاب ومنعوه من الانتشار واعتبروه هجوم على كوريا ذات نفسها، لأنه سامسونج هي المسيطر والجزء الأكبر من كوريا الجنوبية. مثلا خذ عندك هالخبرية في مقال عنوانه كوريا الجنوبية جمهورية سامسونج. المؤلف بهالمقال كتب إنه رئيس مجلس إدارة سامسونج كان أقوى من رئيس الدولة ذات نفسه. شايف كيف قصة النجاح تغيرت بنظرك فجأة؟ طيب هالكلام كافي لإدانة سمعة شركة ضخمة مثل سامسونج؟ شركة بتضم مئات آلاف الموظفين؟ كيف فينا نحكم عليها بالسمعة السيئة بسبب تصرفات فردية؟ وخصوصا هالشركة عندها أعمال خيرية كتيرة بكوريا الجنوبية. أنا حبيت خبرك هالأمور لحتى تعرف الأشياء الغريبة يلي بتصير بالشركات الضخمة العالمية. والقصة ما خلصت هون، لأنه الورقة الخفية الإجرامية يلي وعدتك فيها بأول الفيديو صار لازم اكشفها. تخيل تصحى الصبح وتشوف غرفتك مليانة دخان وروائح كريهة وصعب تتنفس، وتتفاجأ انه هاتفك من نوع سامسونج نوت 7 عم يحترق. هون رح اصدمك بانه هالحادثة صارت بالواقع وتكررت كتير وبأماكن مختلفة بالعالم، لدرجة انه شركات الطيران حظرت هواتف نوت 7 بعام 2016 ومنعوها من الدخول على الطائرات. بس المزعج بالموضوع واللي انا بعتبره جريمة هي انه شركة سامسونج كانت بتعرف وكان عندها علم بهالحوادث، ومع هيك ما تصرفوا وما كان عندهم اي ردة فعل.
وكانوا مستمرين بتصنيع نوت 7، ولكن التلفزيون والإعلام بلش يفضح القصة. Samsung Galaxy Note 7 ignited in his pocket. Galaxy Note 7 on an airplane. فسحبت سامسونج هالمنتجات وعطلت إنتاج هالنسخة من الهواتف، وهالكارثة تسببت بخسارة الشركة ب5 مليار دولار، وتضررت سمعة الشركة. هون بتدخل أبل على الخط وبتبلش الإثارة بقصتنا. سامسونج حكت للعملاء إنه المشكلة واحتراق الهواتف كانت بسبب البطاريات ومشاكل إلها علاقة بالشحن، بس هالكذبة ما نجحت معاهم، لأنه الموضوع كان معقد أكثر، وسبب هالاحتراقات مجموعة من المشاكل، وهي التصميم الداخلي وتجميع المكونات بالجهاز وكتير أسباب تانية. وهون في شيء عن جد حيخليك تنصدم. إذا رجعنا لسنة 2011 كان بهديك الفترة في محاكم ومعركة كبيرة بين سامسونج وأبل، وكانت أبل مدعية على سامسونج إنه سرقت تصميم هاتف الآيفون، وطالبت أبل بتعويض بمليارات الدولارات، حتى إنه ستيف جوبز حكى عن سامسونج انه هي شركة تقليد وبتسرق تصاميم. هالموضوع سبب اهانة كتير كبيرة لسامسونج، وقررت الشركة انه تنتقم وتبتكر شيء جديد. فكانت سلسلة جالاكسي نوت هي التجديد، هاتف مزيج بين الموبايل والجهاز اللوحي، وحطوا خطة فيها ميزات كتيرة ضمن وقت تصنيع قصير وبظروف عمل جدا قاسية على العمال والموظفين، وكل هاد بسبب استفزاز أبل وجملة ستيف جوبز. وبشهادة لواحد من موظفين سامسونج بيحكي انه الضغط يلي تعرضوا له بهديك الفترة كان أكبر من انه يتحمله موظف، فصار كل هم الموظفين انه يخلصوا بالموعد المحدد. وبيحكي انه كانوا يخلصوا التصنيع بعدها يضيفوا كميات كبيرة من الميزات ويراقبوا جودة الهاتف ويطرحوها بالسوق بدون حتى ما يحاولوا يكتشفوا المشاكل الموجودة. يعني تصور انه ضحوا بحياة الناس وباعوا ملايين من هواتف نوت الخطيرة بكل دول العالم وبمبالغ ضخمة بس حتى يردوا اعتبارهم من شركة أبل، وبعدها حاولوا يخفوا الموضوع حتى ما تنفضح الشركة. وهذا الشيء صار مع صانع محتوى على يوتيوب عمل تعديل على لعبة GTA المشهورة وبدل القنابل اليدوية بهواتف سامسونج نوت 7، وهالشيء زعج الشركة فبلغوا عنه وسحبوا مقطع الفيديو. ولكن الشيء اللي ما فينا ننكره أبدا هو نجاح سامسونج وشهرته بيومنا الحالي وكمية المنتجات الرائعة والجودة العالية. إذا وصلت لهون لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس مشان تشوف الفيديوهات الجديدة. سلام.